كوبايتين شاي بقى، انما ايه يا عم سامح؟ اشد بالكباب والكفته اللي انت ضربتهم دول. ونسقي النيفه؟ لا، هو حد ينسى النيفه؟ بس انا اصلي خبير شاي، كوبايه الشاي دي ما تشربهاش ولا من ايد الست الوالده. اللي اقول لي يا عم سامح، هو انت الست الوالده عايشه؟ معرفش، بس انا لعيط. انت ايه؟ لقيت. لقيت؟ ايوه. مع ان شكلك مش كده خالص، ده انت شكلك فنان. لا، ده انا مش فنان وماس، ده انا فنان وشاعر. ايمان بتقول شعر؟ ايوه. لقيته بتقول شعر؟ ايوه. بس ده دونت ميكس خالص. يعني ايه؟ طب ما تسمعني حاجه كده. عايز تسمع مني حاجه؟ اه اسمعك. زمان قصه حب مع فتى احلامي، كنت بقول لها. مع فتى احلامك؟ فتى احلامي. فتاة أحلام. فتاة أحلام. أيوة بقى يا عم سامح بقى، ده أنت خاربها بقى، ده أنت طلعت بتحب زي البشر عادي. اسمع بقى. سمعنا يا عمنا. راحتني يا عزيزة، يا بنتي اللذيذة، وأنت وأنت بتحبيني ولا إيه؟ ولا أنا بخلص؟ قول لي، مقلمك على التليفون ألاقيكي خايف من خدمة معقدة. الله، ده ايه القرف ده يا عم سامح؟ ده شعر؟ انت متاكد ان ده شعر؟ هزر معايا ولا ايه؟ لا بس اصلي يعني شكله كده قصه قصيره حزينه. قوم يا ابني من هنا، قوم صحيتني ولا ايه؟ قوم اتقل خش اوضتك. لا والنبي يا عم سامح، مش عاوز اخش اوضتي، اصل الجو قر جوه. بقول لك قوم خش اوضتك.